شوفوا خوتي الوضع الكارثي في دولة ليبيا، حتى السيولة المالية وما عندهمش خوتي. الدراهم في ليبيا راه ما كانش. نحيو الفكرة هذه تاع ليبيا دولة غنية وروح نخدم لتما وندير الفلوس. شوفوا خوتي الليبيين كيفاش راهم ضاعوا، شوفوا كيفاش راهم يستدافعوا من أجل الفلوس. ليبيا خوتي راهي دولة فقيرة، وليبيا راهي دولة الجوع، دولة الفقر، دولة التشرد. والله غير كاين عائلات ليبية راهي بايتة بالجوع، وهذا الفيديو خير دليل خوتي. شوفوا كيف راهم يتدافعوا في البنك المركزي الليبي. أنا كنت حاضر لتم خوتي وأنا صورت الفيديو. شوف الهمج، شوف الليبيين الهمج كيفاش راهم يدافعوا، قتلهم الشر. حنا في الجزائر الحمد لله الأموال متوفرة، تحب تهز الفلوس من أي صراف آلي تهز، الوحدة تاع الليل تهز، 3 تاع الصباح تهز، تروح للبنك كاين الفلوس، في المنزل يوصلوك الفلوس. عندنا الدفع الإلكتروني، عندنا الفيزا كارت، عندنا الجزائر دولة متطورة. شوفوا يا الجزائريين، يا بعض الجزائريين تقولوا الجزائر ماشي مليحة وتضلوا تنتقدوا. شوفوا الليبيين واش صرا لهم من الفوضى اللي داروا والمظاهرات اللي داروا وقتلوا الرئيس تاعهم. الحمد لله على نعمة الجزائر، والحمد لله على عبد المجيد تبون الرئيس تاعنا، والحمد لله نقولها ونعاودها على نعمة الجزائر. وربي يحفظ لنا الوطن الغالي، وربي يحفظ لنا رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. وليبيا ماهيش دولة خوتي، راه المال وما كانش في ليبيا، السيولة وما عندهمش. خطوكم من ليبيا وسلام.